الترابت هادو يعني نموت عليهم parce que فيهم غير les couleurs اللي نحبهم و qualité هبال هبال. قلت لكم شريتهم هادو 400 وشي البنات. كاين هادو تاني، هادو تقريبا للزوج كيما راكم تشوفوا، des couleurs تاع الرجال نخليهم لوليه وهادو نستعملهم انايا. وكلش راهم مخبيين في les sachets ونكتشفوا كيف كيف واش فيهم هاد les sachets. كاين حتى سريبتات هادوك من تحت، donc نكتشفوا هاد la valise كيفاش راح نستفوها واش فيها لداخل. تبعوا la vidéo ونقولوا بسم الله. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا، صبروا صبروا، قبل ما نبداو la vidéo تاعنا، اذا كنتي اول مرة تشوفي les vidéos تاعي ديري دوك دوك متابعه، احبطي باش تكملي الفيديو parce que على بالي بلي ما راحش تندمي هكا باش ما تنساش، وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. ونبداو la vidéo على بركة الله ونقولوا بسم الله. البنات دوكا حنصور لكم من الاول حتى للاخر. donc تفرشوا حاجة باش هكا كي تحطوا يعني ما تحطيش même تكون الارض تكون نقية ممسوحة، بصح فرشي كاش حاجة باش هكذا يكون كلش propre. انا هنا فرشت هذه تاع فله هذه راهي معايا يا حسرة، تشفاو مني خرجوا مني كنت صغيرة. donc voilà جبت هذه الفاليزه هذه فارغة. voilà انا كيفاش كاع حكيتها بعد ما cabas Marseille تاعي، parce que قلت لكم انا ندير partout جهاز تاعي، تعرفوا partout. بعد ما قطعت لي donc décidé déjà تعمرت بزاف، décidé باش نفرغها ونفرز واش فيها، par exemple حوايج الشتا ولا حوايج الصيف، l'essentiel نستف واش عندي، نعاود نكتب واش عندي و نستفهم معاكم. voilà باش ما نطولش عليكم تبعوا معايا la vidéo. البنات قبل ما نبدا معاكم نوريكم واش راح نخبي فيها واش كان في هذيك ال cabas Marseille، حبيت نقول لكم باللي اي حاجة عندكم في الدار تقدروا تخبوا فيها الجهاز تاعكم. يعني كيما شفتوا، شوفوا يا لو كان des sachets noirs ما يهمش، l'essentiel الجهاز تاعكم يكون م protégé بكاش حاجة. والكابات bien sûr ما راحش يكفوكم الكابات اللي كاينين في الدار، donc في الخطة الاولى ما راحش تسلفي الكابات حتى كي تكوني رايحة عروسه، تقدري تسلفي من عند بنات خالاتك ولا هكا باش ديري فيهم. surtout كي يقرب لك الوقت تقدري تبداي تستفي باش تعرفي واش عندك واش خصك وتبداي ورقة وستيلو، فهمتوا؟ كم حابين نشارك معكم القفطان تاعي قولوا لي. voilà sinon لقيت روحي دايرة واش يقولوا لهم السرابت كامل في هذيك ال cabas. هامليك السرابت تاعي كنت déjà شاركتهم معكم. شوفوا كامل الجهاز تاعي راهو في les sachets، ما نحبش نحيه من الساشيات حتى ان شاء الله كي نجي حنطويه وندلو يعني واش يقولوا لهم نزينو كلش. donc هنا كيما راكم تشوفوا كاين كامل سرابت. voilà سرابت تاع اليدين ولا تاع الوجه ولا حتى تاع الكوزينة، هادو كنت شاركتهم معكم، راني درت لكم فيديو خاصة بالسرابت اللي ديتهم معايا في جهازي. donc voilà راكم تشوفوا تاع الكوزينة des 3 couleurs، الناس اللي ما شافوش نعاود نشارككم معليش. donc voilà نعاود ندخلهم في ال sachet البنات ونحطوها منا. هنا sachet deuxième كيف كيف كيما راكم تشوفوا كلش في الساشيات. كاينه ثاني سرابت السبيته تاع la plage، وهذه اللي كانت جاتني هديه من عند صاحبتي. donc كيف كيف دوك نحطهم من لهيه. وهنايا لقيت ال sachet هذاك تاع الكوزينة، دوزان تاع الكوزينة اللي عندي، عباكم اللي ما ديتش بزاف ماعن ولا déjà ما عند تقريبا مانيش دايه، ديت يا ربي 4 طباسه ولا ديت غير قريقشات هكا تاع la déco، يعني شوية شوية. donc كيما هادو اللي كنت هضرت لكم عليهم لقيتهم promotion 25000، هما كانوا يديروا 45000. هادو نعاود نوريهم لكم، نسيت حتى la couleur تاعهم، في ال bleu. هذاك الوقت genre كانوا promotion قعدوا هما الاخرين، ما كانش كاين les couleurs، والداخل كان شوية معنات. voilà يعني شوية من شوية كيما هادو، كيما هادي ماشي ماعن يا اختي تكتشفوا معايا والله العظيم. كيما هادي واسمها les bas، voilà تاع les sandales ولا غنشوفوا هادو ننصحكم بهم. انا عندي تما من قبل، c'est pour ça تما مجربتهم باش شريت ال trousseau تاعي. هادي هايلة كي تلبسوا des sandales ولا genre تولي la peau تاعكم هنا تبان femme، ما تبانوش كامل لابسين les bas، وبزاف هايلين. نسيت le prix تاعها، صبروا نحيها من المعنات. كاين هادي تاع la mousse، كاين هادو اللي يديروا فيهم les frites. يعني ننصحكم اذا كنتوا رايحين تسكنوا وحدكم ولا parce que في دار عجوزتك باينة كي حتلقاي لما عند تلقاي تحبي تدي شوية ادي، يعني اختياري، بصح انا نظن باللي ما كيش محتاجه انك تدي parce que déjà عندهم الماعن، ماشي كيما تكون دارك وحدك. donc هادو كيما على بالكم راني دايه غير زوج، يعني بعد الزواج ان شاء الله نعمروا الدار ونشرو الخاوشات القلب ونشرو للضياف. voilà بزاف شابين. وما تلقاي اليامات الاولين كي تحبي تشبحي هكا الطابله، هاد العفايس ما يعرف لهمش الراجل، ما يعرفش يشري عفايس هكا اللي يزيدوا لك في la déco تاع الطابله تاعك كي تكوني تستفي. donc هادو تقدري تديهم معاك، وزيد ماشي غاليين، هاد الموديل ماشي غالي، كاين les modèles غاليين تاع 80000 الوحدة، هادو ماشي غاليين. كاين هادو تاني راهم في ال sachet، هادو اللي قلت لكم تسحقوهم في la déco، ديروا بهم هاد القلوبه الصغار، ديروا بهم فوق الطابله ولا فوق الفراش، ولا الحاجة المليحه فيهم تقدري ترفديهم facilement، تعاودي تخبيهم في كاش بوقاله صغيرة ولا une boîte، خير من هادوك هذاك الورد اللي يتفتت ويفسد لك كامل الفراش، يعني تمرميده كبيرة. زيدو واش كاين؟ شنو هذا؟ pinceau، يعني كان sachet هذا اللي دايرة فيه بزاف عفايس، donc كيف كيف نعاودو نخبوه. كما راكم تشوفوا البنات، يعني كلش راني نخليه بالساشيات، même القفطان تاعي هاوليك في الوسمو ديالو هكا باش يبقى جديد، voilà ما يروح له لا عقاش لا حتى حاجة. ال sachet هذا فيه طابليات البنات، طابليات تاع الكوزينة كامل، اصبروا هكا باش يبانوا لكم. كاينه هذا كان لحقني هديه من عند متابعه في الانستغرام، دوك نشوف اذا لقيت كاش حاجة تاعها، كاش ما كارت تاعها ولا نحط لكم ونشارككم. للاسف الشديد ما لقيتش la carte تاعها في ال sachet، je pense que تبحرت لي. اذا كنتي تشوفي la vidéo تاعي، parce que هادي صافي عامين هكاك ولا حتى 3 سنين مني بعثت لي، نقول عامين هكاك ماشي 3 سنين مني بعثت لي. شوفوا واش دارت لي، هادي اللي ندير فيها les épingles تاوعي، donc تهبل تهبل، تجي فوق la coiffeuse هكا. ودارت لي واحد الطابليه عزيزه بزاف على قلبي، شوفوا هذيك الطابليه هذه نزين بيها الكوزينة هذه، cuisine du chef كيما راكم تشوفوا مكتوبة عليها شوشيتا، تخدمها لكم هي بيديها، بزاف شابه، وكتبت لي هنايا bon appétit. donc voilà نقولها merci beaucoup. شوفوا كيفاش دايرة، يعني يقعد لي souvenir من عندها. ودارت لي هذه اللي يديروا بهم زعما كي تكونوا اصبروا تشوفوا هادو شايفينهم جاب لي ربي، genre يحنيو لكم، هادي ديرهم العروسة للبنات اللي رايحين يحنيو معاها. donc كي تخرج العروسة ويحنيو لها، البنات يديروا الحنة ويديروا هكا القطن، voilà، ويشعلوا هنايا الشمعة ويدوروا بها ويديروا des photos معاها ولا ما على باليش. de toute façon الافكار راكم نتوما تعرفوهم. voilà هذه هي تاني تخدمهم بزاف شابه، داتها لي في ال rose. voilà خسارة ولا غير خسارة ما عنديش la carte تاعها. وهنايا كاين طابليات تاع الشغل تاعي، كنت déjà درت لكم فيديو خاصة بالطابليات تاع الشغل اللي ديتهم في جهازي، معليش اللي ما شافوهمش نعاود نشارككم. طابلياتي بزاف شابين، هاد بالك هادو هما الشابين في ال trousseau تاعي كامل في الطابليات تاع الشغل، يعني grave grave شابين. شوفوا شحال شابه تهبل هادي، هادي ديكا هادي تهبل. شوفوا داك الكليب، شوفوا شوفوا هاي لي كيفاش تجي، وماشي غاليين. شوفوا ولا غير ننسى بزاف، جاب لي ربي خلصتهم 50,000 ولا 45,000 عفسه يعني، والقماش تاعهم يهدر وحده، شوفوا وحده وحده يهدر، يعني هذا اللي يتشمخ، هذاك القماش اللي يتشمخ عادي جدا. و d'ailleurs هادو ما راحش تخدموا بهم الكل يوم، خلو زعما يجوكم ضياف ولا دوروا بطابليه هكا بالطبع. وكاين طابليات اللي تخدموا بهم في الدار ثاني شابين كيما اصبروا تشوفوا. de toute façon هذا sachet كامل غير طابليات ودوزان، دوزان تاع واش يقولوا له تاع الكوزينة، كيما الطابليه حلوة، هاد الطابليه حلوة، هادو ديروهم لكل يوم. voilà هادو تاني كنت وريتهم لكم. de toute façon حنخليكم les vidéos تاع الماعن تاعي تاع طابليات، اللي تحب تروح تشوفهم تعاود تروح تشوفهم. voilà هادي تاني طابليه تاع الشغل، pardon. voilà البنات، sinon قبل ما نرجعهم ونخبيهم تفكرت البنات اللي راكم مازال ما تخطبتوش ولا تخطبتوا مازال على عرسكم عام عامين et tout، هاد الطابليات اذا لقيتوهم تقدروا تخبوهم في الجهاز، يعني ماشي شرط تكونوا مخطوبات ولا، هاد الطابليات ما يديموداوش وحاجه بالطبع، و le prix تاعهم باطل، يعني راني نشوف فيهم قريقشات ويديروا ب 70,000 80,000، هادو vraiment باطل. يعني اذا لقيتوهم ننصحكم وما يديموداوش، كي تلقاو عفسه بالطبع هكذا خطفوها، même ما راكيش مخطوبه ان شاء الله يجيب لك ربي يسعدك، خبي عفسه كيما هادي وتلقايها ان شاء الله يا ربي. voilà وهنا البنات راني شاريه هاد les rangements هادو اللي تستفوا فيهم، راكم شايفينهم، صبروا نجبدو، اللي تستفوا فيهم الماكياج. شريتو ça fait longtemps، هذا شريتو كي خرجوا جدد. voilà كيفاش يجو في هذه الفوقانيه وفيه التحتانيين، donc هذا تاني راني مخبياتو. كاين sachet تاني هذا تاع الخمارات البنات وتاع les cache-nez tout اللي راني دايتهم، كنت وريتهم لكم من قبل، donc ثاني نديروا له هكذا و toujours نخبيهم في les sachets تاعهم البنات. عندي هادو اللي كانوا جاوني هديه من عند بنت خالتي، كي راحت voyage de noces تفكرتني، جابت لي هادي وجابت لي هادو، راهم تكرفصوا. شوفوا كيفاش الكرطونه تواسات لي كامل على tellement حطيتها ما بين دوزان، donc تاني نخبيهم هنايا. voilà حطيتهم في زوج هنايا. لقيت ثاني هادي داركم شافين، قلت لكم لقيتها ب 5000، قلت لماما شري لي، قالت لي واش ديري بها؟ قلت لها شريها لي للمساسك، قالت لي نخمم لك حتى في المساسك تاوعك باش ندير فيها المساسك تاع النشاريتو. جاية في ال rose، شريتها غير 5000. وهذه كانت وحده بعثت لي les produits فيها باطه، يعني راهي فارغة لداخل، قلت نخبيها نلقاهم ومن بعد تيك ندير فيها كاش des accessoires ولا. هذه je pense pas نحطها هنايا. هنا زدت حطيت هاد السرابت كنت وريتهم لكم تاع اليدين، يعني هادو هما سرابت تاع اليدين اللي عندي، الاخرين سرابت كبار. وهذه زربيه الصلاة كنت زدت كومونديتها، يا اخي كنت وريت لكم طقم الصلاة تاعي، زدت كومونديت له زربيه الصلاة، donc هاي ليك تاني نحطها هنايا. وهاد ال sachet فيه هادوك les vestes اللي كنت وريتهم لكم تاع الشتاء، هاي ليك نعاود نوريها لكم واش عليه. هاملي كيفاش يجوا، صبروا تشوفوا voilà كيفاش يجوا البنات. يا اخي قلت لكم بلي شديت هادي وشديت ال rose، هاي ليك ال rose لداخل. De toute façon presque كامل واش راني نوري لكم هو كاين في القناة تاعي، يعني تقدروا تدخلوا تشوفوا فيديوهات مفصلين. هنا البنات راح نستف واسمو les sacs تاوعي، راح نحطهم كامل في الفاليزه هادي، و les pochettes اللي راني دايتهم كيما هادي، كيما عندي كنت وريتهم لكم ثاني. هنا هادي la noire، كاينه هادي، يعني كاين بزاف ماشي غير هاد ال sachet. دوك تاني نستفهم حطيتهم هنا. les sacs déjà راهي تعمرت لي، ما على est-ce que تتغلق ولا لا لا. Sinon هذا هذا تاني ال sac كنت وريته لكم، نحطو غير هكذا. Donc كنت راح نوريكم عفايس واحد اخرين، mais الفاليزا هذا ما كان واش رفدت لي، donc normalement c'est bon. هذا واش ندير فيها على حسب واش رفدت. حبيت نوريكم حاجة واحدة اخرى، صبروا تشوفوا. هنايا البنات راني حاطه كامل les parfums تاوعي، يعني راني درت لهم هذا، هاولي كيفاش يجي. كان لحقني تاني هديه من عند وحده عندها صفحة على الانستغرام، donc درت فيه كامل les parfums تاوعي. Les parfums تاوعي كامل راهم هنايا. وعلاش لميتهم هنايا؟ ما كذبش عليكم، الخطرة الاولى كانوا في les sachets، كانوا هكا كل وحده راهي في فاليزا، mais كي طلبتوا les vidéos تاع les parfums ديسيديت باش نطمهم. رحت جبت كامل هذاك الوقت الفاليزات وحطيت les parfums تاوعي، فرستهم وحطيتهم هنايا. Donc ما على باليش وقتاش راكم حابين ندير لكم هاد la vidéo تاع les parfums، parce que كامل les parfums تاعي راهم هنا في هاد la bourse هادي، ولا ما باش يقولوا لها، يقولوا لها corbeille normalement. Voilà، يعني كفكرة برك، les parfums تاعكم تقدروا ما تخليوهمش غير هكاك مرميين في كل فاليزا كيما كنت دايرة انا. اشرو حاجة اللي تطموها فيها وتبقى فيها، كيما انا نهار ان شاء الله نكون راح ندير الجهاز تاعي، الشوره تاعي يكون هذا واجد، ما نقعدش نخدم فيه. Déjà الحوايج يدوا لكم وقت تحددوهم توجدوهم. كابا مارسي شوفوا كبيرة، انا هذه الكبيرة فيهم كامل، وشوفوا شحال ترفد لداخل. ترفد الله يبارك، والله غير ما على باليش شحال le prix تاعها، mais de toute façon غادي ترفد لكم خير ربي، تعرفوا خير ربي. Je préfère هادو على الاخرين. Voilà، donc voilà la vidéo تاع اليوم البنات، نتمنى صح تكون عجبتكم ونكون كنت خفيفة معاكم، يعني ونستوني ولا غير ونستوني، ربي يحفظكم ان شاء الله. ما على باليش est-ce que تحبوا des vidéos هكا لاول مرة، يعني نفتح معاكم فاليزا لهيه اللي هي كابا مارسي ونعمر معاكم فاليزا. Voilà، donc هكا باش تشوفوا بلي تدوا فكرة بلي الكابات ما يرفدوش، بلي كابا مارسي تنفعكم بزاف، en même temps تشوفوا واش راني دايه شوية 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 شوية. Voilà، هذه هي، نتمنى ان شاء الله نكون كنت خفيفة عليكم. ما تنساوش قبل ما تخرجي من la vidéo هذه ديري لي like، واذا ما كنتيش متابعتني واش راكي تستناي؟ واش راكي تستناي؟ نتلاقى فيديو جديدة. قولوا لي مازال كاين يعني des valises لازم نفرغهم، est-ce que تحبوا نزيد نعاود لكم فيديو كيما هذه ونشارككم تاني شوية شوية، نعاودوا نتفكروا الجهاز تاعي واش فيه. Et puis voilà، نحبكم بزاف بزاف البنات، شكرا على الدعم تاعكم، surtout اللي وقفوا معايا في الضربة اللي سينيالاو لي فيها اليوتيوب تاعي، ربي يحفظكم. ما تقدروش عباكم يعني بكيت tellement شفت الحب تاعكم surtout في اليوتيوب، ما عنديش بزاف وانا معاكم، donc الحب تاعكم هذاك هو اللي راه عاطيني هذه الطاقة هذه اللي toujours نجيكم فرحه في les vidéos تاعي، parce que صح الحب تاعكم هو اللي يعمرني ويدير لي الشحنة تاع الطاقة هذيك اللي نعطيها لكم من الحب تاعكم. Voilà حبوباتي، نحبكم بزاف بزاف بزاف، ربي يحفظ كل وحده فيكم. نتلاقاو في ساعة الخير فيديو جاية ان شاء الله. Bye bye.